بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا سيدي ويا مولاي يا رسول الله، وعلى وصيك أمير المؤمنين. ما خاب والله سيدي من تمسك بكم. يا ليتنا سيدي يا ليتنا كنا معكم فنفوز فوزا عظيما. في السماوات رنة وعويل من له كان ناعيا جبريل أصبح الكون داج الكون حزنا، فهيا للمرتضى علي الصيام من كان يحييك. يا ليالي الصيام من كان يحييك بسيف ابن ملجم مقتول. يا قتيلا بكاه قرآن طه وبكاه التوراة والإنجيل. يا أهل الدين عز الدين، يا أهل الدين عز الدين حيدر الوقايا يا مصيوب. ظل يفيض بالمحراب دمه والوجه مخضوب. يا أهل الدين حيدر غاب وحشم الزدايا والله سيف الله يا وقع مطبور راسه بسيف بين ملجم. تضايقنا جدها بالناياس ومحراب طفايح بالدايم
حن وذاب قلب الدين من جاه الحسن مرعوب. يا لك ماتم يا حامل جايا يا وار، ينصاب وينصاب ودمع عليك مثل السيل، ينصاب يا ريت يا ريت تصوبك بالقلب، ينصاب وينصاب يا ابو سالم تظل يا حامي الحمية. لخطبة الإمامنا أمير المؤمنين يقول فيها: أما بعد، فإن الله سبحانه بعث محمدا نذيرا للعالمين ومهيمنا على المرسلين. فلما مضى تنازع المسلمون الأمر من بعده، فوالله ما كان يلقي في روعي ولا يخطر ببالي أن العرب تزعج هذا الأمر من بعده عن أهل بيته، ولا أنهم منحوه عني من بعده. فما راعني إلا انثيال الناس على فلان يبايعونه، فأمسكت يدي حتى رأيت راجعة الناس قد رجعت عن الإسلام، يدعون إلى محق دين محمد، فخشيت إن لم أنصر الإسلام وأهله أن أرى فيه ثلما أو هدما، تكون المصيبة به علي أعظم من فوت ولايتكم التي إنما هي متاع أيام قلائل، يزول منها ما كان كما يزول السراب، أو كما ينقشع السحاب، أو كما ينقشع السحاب. فنهضت في تلك الأحداث حتى زاح الباطل وزهق واطمأن الدين وتنهنه. الإمام علي عليه السلام كان رائد الوحدة الإسلامية بلا منازع، والحالة الإسلامية ونعرف ذلك بعد معرفة الحالة الإسلامية بعد رحيل الرسول صلى الله عليه وعلى آله. لم يكن الإمام علي عليه السلام يتوقع من المسلمين بعد رسول الله الخروج عن وصيته بالعمل على تنحية الإمام عن موقعه، وحتى يعلن دهشته واحتجاجه اعتمد موقفا سلبيا في البداية، فاعتزل الناس ورفض البيعة متخذا موقفا سلبيا وسلميا بنفس الوقت، لأن أي حركة مضادة في تلك المرحلة
من شأنها أن تضعف وحدة المسلمين وقوتهم، وهذا يشكل مشكلة للإسلام كله. ومن أجل ذلك سكت عن حقه مكتفيا في بيان هذا الحق. ولكن الإمام سلام الله عليه خرج عن موقفه عندما رأى راجعة الناس قد رجعت عن الإسلام من خلال ظاهرة الردة عن الإسلام التي شملت بعض المواقع الجغرافية. وحينما رأى أن الواقع الإسلامي يفتقد إلى العقل المفكر، العقل المدبر الذي يعرف أصول الإسلام وفروعه من مصادره الأصيلة، وأن بقاءه بعيدا عن الساحة يضعف قوة الإسلام، لا سيما بعد حركة الفتوحات التي زادت من حدة التفاعل مع الشعوب الأخرى. من أجل ذلك كله وغيره انطلق الإمام يساعد ويعاون ويقوم ببعض الواجبات. يرى الإمام أن المسؤول المسلم إنسان يتجاوز مصالحه الشخصية وانفعالاته الذاتية، ويتعالى على ما أصابه من سهام وجراح، وينطلق بتضحيات نفسية وعملية ليرصد أين هي مصلحة الإسلام والمسلمين. نحن نعرف أن الخلافة حق، وأن الإمام هو صاحب الحق من خلال النصوص النبوية الدامغة، وإن الذين تقدموا لا يملكون مثل هذا الحق، وكان بإمكانه على الطريقة المتعارفة في السياسة أن يخذلهم حينما يحتاجون إليه من مقولة دبروا حالكم جربوا حظوظكم، لينتظر حال سقوطهم من أجل أن يصبح هو وفريقه مكانهم. هكذا في السياسة السائدة عندما كان هناك معارضة حيث ترفض هذه المعارضة المساعدة والتقويم من أجل أن يبدو الحكم ضعيفا فيسقط لتسارع إلى استلام السلطة. ليس في مبدأ علي بن أبي طالب هذا التفكير، ولذلك هو رائد فعلا رائد الوحدة الإسلامية. هذه الشخصية التي كانت رائدة إلى وسباقة في كل عمل إلى مصلحة الإسلام، في مثل هذا اليوم أخذ يتقلب على فراش المرض، ويأتوه من أحبائه يريدون أن يعود الإمام يزور الإمام. فخرج الإمام الحسن اعتذر إليهم، إلا الأصفد قال والله سيدي لن أبرح حتى أرى سيدي ومولاي أمير المؤمنين. هذا الرجل عندما يقول عندما دخلت على الإمام وجدته متكئا على الحائط وقد عصب رأسه بعصابة صفراء، والله لا أدري أيهما شد صفرايا وارا وجهه أم العصابة. وكان طبيبا جاء به الإمام الحسن إلى الإمام. لما كشف عن الإمام التفت إلى الإمام قال له يا أبا الحسن أعهد عهدك سيدي، أعهد عهدك وأوصي وصيتك، لقد وصلت الضربة إلى دماغك. رحم الله من نادى يا يهوى إماما،
وعلي يا وسيدا يا طلع ميوس من حيدر طبيبه، والله طلع ميوس من حيدر طبيبه، وطلع بعد الحسن يشكي المصيبة. ابويا يشكي الفايا يا جعل الله وحبيبه، يا اثار ام الخدر كان يا تجريبه. ولما شايف على نحيبه، ابويا على نحيبه ويقلها جرح ابونا جرح ابونا، يقلها يا اخت جرح ابونا ما يا لطيبه، يا بقامت قامت للولي تشكي الغريبة الغريبة يا تود الليل مويا تود الليل بالدمع وتجيبه، يا والله تود الليل بالدمعة فضجت الكوفة بالعويل تبكي على إمامها يا القتيل، وصاح صايح من السماء بالحزن واللوعة والبكاء، تهدمت والله واركان الهدى بقتل من أضحى يا إمام يا الشهداء. فاتحة إلى أرواح المؤمنين والمؤمنات وإلى أرواح الشهداء.